Soyez le bienvenu, les étudiants et étudiantes de faculté et notamment les étudiants de sciences économiques et gestion S1. Donc, voilà le planning ou bien les axes, les pôles de modèles mathématiques de S1. هذا modèle comme les autres modèles تاع هو عنده coefficient 1. وبار كونتخ يعني ماشي تخصص ديالكم ممكن تضربوا فيه دي بون نوت. الوغ دونك هنا نعطيكم انا غير البلانين الخريطه باش تعرفوا بعدا شنو عندك شنو تابعك، وحتى لو مشيتي كتقلب في لي بوكان ولا في اليوتيوب ولا في الويب ولا في اي بلاصه ما تديفيش بزاف، وتبقى مكونسونطري على داكشي اللي عندك وداكشي السيرمون اللي غتلقاه في ليكزام. وهذا الشيء هذا راه كيد ناسيونال بحال كادر دو ريفيرونس ناسيونال، هو موحد لان من بعد كما كتعرفوا ممكن تدفع يعني دي زيكول من بعد الدوك ديال الكوميرس ولا انجينيوري اكسيتيرا، خصكم تكونوا قاريين ميم باز. المهم هذا الموديل هذا فيه 4 ديال لي شابيتر. الشابيتر الاولى ما جديداش، غير داكشي تقريبا ديال الباك، كتبداو بلونسومبل دي نومبر ريال شويه يعني الاعداد الحقيقيه سميتو الفالور ابسولي اكسيتيرا. تقدر تشوف يعني المينيموم الماكسيموم البورن سيبيريور انفيريور اكسيتيرا. حيت هاد لونسومبل هي فاش تخدمو كلشي اللي يجي من بعد نخدمو كامل يعني دي ريال سوا دي فونكسيون سوا دي سويت. الوغ دونك من بعد كنجيو ليتيد دي فونكسيون. هاد ليتيد دي فونكسيون نيميريك دين فاريابل ريال كتبدا من دي دو اف حتى سي دو اف، دومين ديفينيسيون ليميت كونتينيتي ديريفابيليتي ايتيد دي فونكسيون. هنا في الديريفابيليتي يقدروا يتزادوا دي تيوريم جداد، تيوريم دو رول، تيوريم دو زاكرواسمون فيني اكسيتيرا. وليتيد دو فونكسيون راكم كتعرفوا كومون كيفاش كنديروا ليها. من بعد كيجي البريميتيف كالكيل انتغرال سوا بار بريميتيف سوا انتغراسيون سوا لي ميثود دانتغراسيون يعني شونجمون دو فاريابل انتغراسيون بار بارتي. وكاين واحد بارتي جديده هو كالكيل ابروشي دين انتغرال. دابا داك الانتغرال اون سي با توجور بان كومون كالكيلي اي انتغرال. راه كنقول لك كانت لا فونكسيون كونتيني دونك راه عندها بريميتيف يعني لانتغرال il existe، ولكن راه ماشي ديما نلقاوه. الوغ باغ كونطخ نتوما في سميتو في لابليكاسيون مثلا ملي تخرج للمارشي ولا لي زونتربريز ولا شي حاجه هكذا، راه خصك تعطيه فالور. كيقول لك عطيني فالور باش نخدم، كون تكون غير ابروشي وفيها شويه ليرور ماشي مشكل، عطيه باش يخدم. دونك هنا كاين دي ميثود كيفاش تابروشي داك لانتيغرال افيك واحد لانسيرتيتود. من بعد كدوزو لشي حاجه جديده اللي هما فونكسيون دو بليزيور فاريابل. دابا حنا الفونكسيون اللي شفتو في الباك عندها سو الفاريابل اكس، مي باغ كونطخ في لافي راه مثلا شي فينومين ولا شي حاجه هكذا في ليكونومي راه تقدر تكون لي بليزيور فاريابل، مثلا البري ولوفر دوموند اكسيتيرا بليزيور فاريابل. دونك فوالا بهذا غتبدا واحد انيسياليزاسيون ولا فاميلياريزاسيون افيك يعني هاد لي فونكسيون هادو كيكون فيهم نبداو بدو فاريابل اكس ايكغيك، ومن بعد يعني نخدمو نديرو مثلا ديريفي بارسيال. حنا كنعرفو الديريفي عادي ملي كانت اكس ايكغيك غدير ديريفي بارابور ا اكس بارابور ايكغيك تسمى ديريفي بارسيال ديفيرونسيال اكسيتيرا. وكتجي واحد البارتي مهمه بزاف الاخرى هي لوبتيميزاسيون دي فونكسيون دو فاريابل. لوبتيميزاسيون باش كتعرف مثلا لا فالور ماكسيمال باش توصل لواحد الربح مثلا ماكسيمال، ولا تمينيميزي مثلا لي ديغا ولا تمينيميزي لي كو اكسيتيرا. دونك هادي راه شي حاجه ديالكم ديال براتيك نيت تكنيك. دونك فيها l'optimisation sans contrainte et optimisation avec une contrainte d'égalité. Donc voilà grosso modo انا ان شاء الله لا لقيت الوقت en fonction de ma disponibilité لا لقيت الوقت بيان سور نشر لكم دي فيديو تكنيك فيهم هادشي ديال المات بيان سور، كور تي دي كوريجي دي زيكزام اكسيتيرا. ان شاء الله ما كنوعدكمش ولكن نحاول باذن الله. دونك فوالا طاقيو لي زامي ديالكم بارطاج ابوني الا بالكم هادشي هذا انتريسون بيان سور في ما شين اي اكتيفي لالارم. اي سيرتو بون شانس اي كوراج.